أتدري متى تجرأ على الاعتداء على مقدساتنا؟ فقط عندما تأكدوا أننا مشغولون بل غارقون بتفاصيل لباس الفنان الفلاني ومقاس حذاء الراقص الفلاني. تهمنا مواعيد بثوث وبرامج التافهين والساقطين من فنانين ومطربين ومهرجين أكثر مما يهمنا موعد الصلاة. على الرغم من تلك الحملة العدائية تجاه الإسلام والمسلمين، فإن جميع التقارير أثبتت انتشاراً واسعاً للإسلام في أوروبا خلال السنوات الماضية، ليصبح الإسلام أسرع الديانات انتشاراً في الغرب على الإطلاق. الإصرار على حرق المصحف إضافة للسخرية من رسول الإسلام محمد صلى الله عليه وسلم ليس دليلاً على شجاعة من يفعل ذلك ولا قوة منطقه أياً كانت دوافعه، بل يؤكد هزيمته الفكرية والحضارية أمام القرآن الذي جسد أعظم حضارة أخلاقية عرفتها البشرية. نحذر من خطورة سكوت الساكتين من المسلمين عن هذا الفعل الشنيع، حرق القرآن الكريم، بأن يعمهم الله بسخطه كما عم كل من سكت على عاقر ناقة ثمود وهي آية واحده، فما بال بالكتاب المقدس القرآن الكريم. ولذا لا يعذر أي مسلم في إنكار هذه الجريمة الكبير. كم مرة أحرقنا المصحف بهجرانه، منا من هجره قراءة ومنا من هجر تعليمه ومنا من هجر فيه كل شيء، وانبر إلى ثقافات وعقائد لا تمت للحق والحقيقة بصلة. غفرانك ربي غفرانك. بعد انطلاق حملة إسلامية واسعة لمقاطعة المنتجات السويدية والهولندي، حذر رئيس الوزراء السويدي أولف كريسترسون من دعوات مقاطعة دول إسلامية للبضائع السويدي. وقال في حديث نقله التلفزيون السويدي: من الواضح أن هذا قد يكون سيئاً للغاية بالنسبة للشركات السويدية. جريمة الاعتداء على كتاب الله كشفت حقائق: كذب تسامح الغرب، كذب احترامه للأديان، كذب احترام الحقوق والحريات، وظهرت عنصري الغرب تجاه العرب والمسلمين والجنسيات الأخرى، وظهر تطرفه وتشدده، وصرح عن عداوته بصور شتى حقره حرقهم وتمزيقهم لكتاب الله. وعلق على دعوى الأزهر الشريف قائلاً: إنه من المؤسف أن جامع الأزهر في القاهرة يدعو إلى مقاطعة عالمية للمنتجات من السويد وهولندا بعد حادث حرق المصحف الأسبوع الماضي. وأضاف: من الواضح أن هذا ليس جيداً لعلاقات السويد مع أجزاء أخرى من العالم، وكذلك مع العديد من الدول الإسلامية المهم.